المذنب يطلب الغفران لذنوبه، ومن يندم عليهن يعلن التوبة. لذلك شيدوا لك صرح يا ابو شياع، وعقلهم والشفاف ببابه مذبوبه. المذنب يطلب الغفران لذنوبه، ومن يندم عليهن يعلن التوبة. لذلك شيدوا لك صرح يا ابو شياع، وعقلهم والشفاف ببابه مذبوبه. حي هذا البخت واضح يا ابن وراد، شارة هاشمية وحوبتك حوبة، بردا للبريء ونار للمعطوب، ودار النايبة كل حين منيوبة. ايش اسلام، خل هالمصرعك تتعاقب الزوار، والطلاب عبد اليحل مطلوبة. هو كونك زاير يوم تكليف، كونك زاير يوم تكليف، كونك صعب وتسهل، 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 كونك زاير يوم. هاي رسالة لبعيد شوية، مش بمحيط. باي طفر 100 باع، عندك قاع ذيك وهاي عندك قاع، طفرة وذن لك طاحن 3/4. يا قال غاي طفر 100 باع، عندك قاع ذيك وهاي عندك قاع، طفرة وذن لك طاحن 3/4. اللي ينطح له بخت مبخوت، ضحكه يصير بحلوق الزلم وحكاية للسماع. ما شفت العقل والذبها منك بيك، وما شفت الشفاف بصحن عود شياع. خلفي البنية اللي ياطحك ياويك، فيها ضخين والبيها يتدحش ضاع. ما شفت العقل يا هالقال غوي طفر 100 باع، عندك قاع ذيك وهاي عندك قاع، طفرة وذن لك طاحن 3/4. اللي ينطح له بخت مبخوض، ضحكه يصير بحلوق الزلم وحكاية للسماع. ما شفت العقل والذبها منك بيك، وما شفت الشفاف بصحن عود شياع. خلفي البنية اللي طحت يا ويك، فيها ضخين والبيها يتدحش ضاع. احنا اهل الركن الثابت، احنا اهل الركن الثابت، احنا اهل الركن الثابت، احنا اهل الركن الثابت. واللي يزعل نشاور به، احنا اهل الركن الثابت، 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 واللي يزعلنا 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 نشاور به.